Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer deux recettes, le fondant au chocolat et le fondant au citron. Deux recettes super faciles et super délicieuses. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delis. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر جوج الوصفات، الفondant ديال الشوكولات والفondant ديال الحامض. جوج الوصفات سهلين بزاف ورائعين في المذاق، نتمنى يعجبوكم. الوصفه الاولى اللي غنبدا بها هي الفondant ديال الشوكولات. ما بروميير روسيت سي لو فondant او شوكولا. غادي نحتاج 3 ديال البيضات، 3 زو، الزبده، le beurre, le chocolat, le chocolat, sucre glacé, le sucre glace وفارينة la farine. قبل ما نبدا الوصفه ديالي غادي نسخن الفران على 190 درجه. Avant de commencer ma recette, je vais préchauffer le four à 190 degrés. وفي واحد الاناء غادي نوضع الشوكولات. Dans un bol, je vais mettre le chocolat et le beurre. نضيف الزبده الشوكولات وندوبهم في حمام مريم او في الميكرووند. Je vais faire fondre le chocolat et le beurre dans un bain-marie ou bien au micro-ondes. بعد ما داب ليا الشوكولات مع الزبده غادي نحركهم مزيان حتى ينسجموا. Je mélange bien les deux ingrédients. نضيف السكر glacé. Je rajoute le sucre. ومن بعد نضيف البيض. بالنسبه للبيض نضيف وحده بوحده. ندير البيضه الاولى ونخلط مزيان باش البيض ما يطيبش لان عندي الشوكولات سخون. Je rajoute les œufs. Je mélange bien après chaque ajout. ومن بعد نضيف الفارينه. Je rajoute la farine. نخلط المكونات مزيان حتى ينسجموا. كما شفتوا معايا ما كنحتاجش للطراب الكهربائي، والقوام اللي كنحصلوا عليه يكون خفيف. لا تيكستور دو مون ميلانج ان بو ليكيد. خديت المولات ديال السيليكون اللي دهنتهم مزيان بالزبده وغادي نرشهم بالكاكاو dans des moules en silicone bien beurrés. Je vais saupoudrer la poudre de cacao وغادي نوضع الخليط ديالي. غادي نعمر هذوك المولات 3/4. Je vais mettre 3/4 de mon mélange dans chaque moule. الفران مسخن من قبل وغادي نوضع فيه المولات ديالي. Mon four est déjà chaud. Je vais mettre mon fondant pendant 10 minutes. بالنسبه للمده ديال الطهي ما بين 9 حتى 13 دقيقه. وهذه هي المرحله المهمه في هذه الوصفه باش ما خليتوهم بزاف في الفران، يعني حتى 13 دقيقه كينشف هذاك الشوكولات من الداخل وتيوليو عندنا موالو. الا بغيتوهم سايلين غتخليوهم ما بين 9 حتى 10 ديال الدقائق، يعني ما تغفلوش عليهم باش تكون النتيجه مزيانه. Si vous voulez un cœur coulant, il faut pas dépasser 10 minutes. Si vous voulez un cœur moelleux, vous les laissez jusqu'à 13 minutes. بعد ما خرجتهم من الفران قلبتهم في طبيصلات، رشيتهم بالسكر كلاصي وزينتهم على هذا الشكل هذا. والتزيين تيبقى بطبيعه الحال على حسب الذوق ديالكم. وحده فيهم قدمتها مع دي بول ديال لا غلاس. Vous pouvez servir le fondant au chocolat avec des boules de glace. كما كتشوفوا معايا القلب ديال الفوندون ديالي سايل، يعني النتيجه اللي بغيت نحصل عليها. ودابا غادي نحضروا الفوندون ديال الحامض. On va passer à la deuxième recette. تقريبا نفس المكونات. عندي 3 ديال البيضات، لي زو، الزبده، لو بور، الشوكولات الابيض، لو شوكولا بلون، فارينه، لا فارين، عصير نص حامضه، لو جو دان دومي سيترون، والمبشور ديال الحامضه، لو زيست دان سيترون. اول حاجه غادي نسخن الفران على 190 درجه. Tout d'abord, je vais préchauffer le four à 190 degrés. وفي واحد الاناء غادي نوضع الزبده مع الشوكولات البيض dans un bol.
je vais mettre le chocolat blanc et le beurre. نذوب الشوكولات مع الزبدة في حمام مريم أو في الميكرووند. Je vais faire fondre le chocolat et le beurre dans un bain-marie ou bien au micro-ondes. نخلط مزيان هاد جوج المكونات باش ينسجموا ليا. Je mélange bien les deux ingrédients. نضيف الحامض. Je rajoute le jus de citron. البشور ديال الحامض. Le zeste de citron. والبيض وحدة بوحدة. Je rajoute les œufs. العادة الوصفة الأصلية هي الفوندون ديال الشوكولات، وقلت مع راسي علاش ما نجرب نكهات وحدين اخرين. فات ليا حضرت ديال الكراميل ودابا جربت ديال الحامض. صراحة نتيجة مبهرة، خرج واحد الفوندون اللي لذيذ بزاف، واحد المذاق رائع. ومن بعد ضفت فرينة. جو راجوت لا فارين. القوام ديالها كيجي خفيف بزاف. مون ميلونج اي ان بو ليكيد. خديت المولات ديال السيليكون دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالفرينه. Dans des moules en silicone bien beurrés et farinés, je mets le 3/4 de ma préparation dans chaque moule. كما شفتوا معايا ما استعملتش السكر لان عندنا الشوكولاط البيض حلو بزاف. الفران عندي سخون، غادي نوضعهم فيه 10 ديال الدقائق. Mon four est déjà chaud. Je vais les enfourner 10 minutes. من بعد ما دازت المده غادي نقلبهم في البيصلات. وغادي نرشهم بسكر كلاصي. Je vais saupoudrer de sucre glace. بالنسبه للفوندون تقدم دافي اولا بحراره المطبخ. وكما كتشوفوا معايا القلب ديال الفوندون جا سايل، يعني الوصفه ناجحه ما شاء الله. وكنقدمهم بالصحه والراحه. Mon fondant au citron est prêt. Comme vous voyez, le cœur est très collant. Une recette bien réussie, un pur délice. بالنسبه للفوندون الكراميل حتى هو جربته وجا لذيذ بزاف. نخلي لكم ان شاء الله رابط الوصفه في صندوق الوصف. Vous allez trouver le lien de mon fondant au caramel dans la barre d'infos. نتمنى الوصفات ديال اليوم يعجبوكم وتجربوهم، ولا جربتوهم ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mercredi ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الاربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.